مالك يا فوزي، ايه اللي حصل لي؟ ده انا كنت بعدي على الوجع ده خطير، ودلوقتي راسي مش شايلان، وطول الوقت الدنيا مدوخان. آه عليك يا زمن، لهتنا في أيامنا لحد ما جريت بيه. أنا فاكرة يوم ما ولدت عصمت كأنه كان امبارح. بعد الولادة أكلت فرخة كاملة لوحدي، وقمت أكمل الغسيل. افتريت على نفسك انت برضو يا فوزية، افتكرت ان الدنيا ده مالك وهي مش بتستنى حد. يا رب. ايه ده؟ انت لسه صاحية ما نمتيش؟ ينفع كده وانت تعبانة؟ لازم تنامي ترتاحي يا حبيبتي. انا كويسة، انت عايزة تتعبيني وبس؟ قولي لي، جبت الحاجات علشان ليلى اللي جايه بكره؟ ما تغيريش الكلام، انا فاهماكي كويس. قولي لي بقى بالظبط انت ايه حكايتك؟ انا حاسه انك انت تعبانه وانت مخبيه، مش عايزه تقولي لي اي حاجه، لا عايزه تقولي لي عندك ايه، ولا عايزه تقولي لي فين الدكتور اللي جه عالجك، ولا عايزه تقولي لي فين التحاليل اللي انت وديتيها ونتيجتها ايه. قولي لي بقى، فهميني بالظبط يا حبيبتي. حبيبتي انت لو جرالك اي حاجه انا ما اقدرش اعيش من غيرك، حرام عليك اللي بتعمليه فيا. يا روحي يا روحي، انا كويسه، انا كويسه وزي القرد قدامك اهو. المهم سيبك من ده كله، نعمل ايه لليلى علشان تتغدى بكره؟ برضه العند تقولي لي هتقومي وتوضبي وتدخلي المطبخ. بصي بقى من الاخر ما تتعبيش قلبي، انت مش هتعملي اي حاجه لغايه لما انا اطمن عليكي. واضح؟ يا عصمت ما تتكلميش كتير بقى، خلاص ارجوكي. طيب خلاص، يلا قومي حبيبتي، قومي حبيبتي، قومي ارتاحي في اوضتك، وبعدين نشوف بقى الطبيخ ونشوف كل اللي انت عايزاه، المهم صحتك يا حبيبي. فاكره يا روحي لما انا كنت صغيره وجاتني الحصبه؟ انتي جننتيني ايامها. قعدت 3 ليالي صاحيه جنبك ودمعتي على خدي. ده انا لو عشت العمر كله تحت رجليكي مش هوفيكي حقك يا حبيبتي.